درسنا اليوم أيها الأصدقاء سوف نكمل النوافذ التي بقيت لدينا الخاصة بالإكسل. بالإكسل يوجد عدة نوافذ، هذه النوافذ تأخذ هذه الأرقام، وأن هذا الرقم له مقابل، له رمز أو برمجة. لنرى الصفحة الأولى التي تحتوي على أرقام مقابلها نص. هذا النص إذا تم وضعه، هذا هو النص الأول. أما النص الثاني، الورقة الثانية تحتوي أيضا على رموز وأرقام. ما أريد أن أقوله أن البرمجة الموجودة هنا في هذا الزر التي تعالج سطر برمجي، عندما نضعه بدل I نضع هذا الرقم، فإنه يعرض لدينا النافذة الخاصة لهذه البرمجة. لنستعرض مع بعض. النافذة الأولى هي خاصة بإعدادات الإكسل، أما النافذة الثانية هي خاصة بإعدادات السيناريوهات، أما هنا أيضا خاصة بإعدادات الإكسل، وهنا خاصة بإضافة سيناريو جديد، أيضا خاصة بإعدادات الإكسل وخيارات الإكسل. هنا خاصة بحفظ مساحة العمل، وأيضا هنا خاصة بإنشاء الجداول، وهنا خاصة بنقل أو نسخ ورقة العمل، أيضا هي مشابهة للسابقة. أما آخر نافذة لليوم إنها عملية تسمية ورقة العمل، نافذة لكي نسمي ورقة العمل. إنها برمجيات مهمة جدا، أرجو أن تكونوا قد استفدتم منها وتبرمجوها للنوافذ التي يتم تصميمها من قبلكم. نلتقي غدا بصفحة جديدة تحتوي على نوافذ جديدة. بأمان الله.